تعرف إن البحر الميت هو أخفض نقطة على سطح الأرض؟ خليني أقول لك ليه ده بيخليه فريد من نوعه. ناس كتير تعرف البحر الميت كمنتجع سياحي، بس مش كتير يعرف إن هو أخفض نقطة على سطح الأرض. البحر ده بيقع على عمق 430 متر تحت مستوى سطح البحر. السبب في تسميته الميت هو إن مفيش حياة بسبب تركيز الأملاح العالي جدا يا صديقي. البحر ده يا صديقي بيحتوي على أملاح ومعادن بتساعد الإنسان وبالذات الجلد، فعشان كده يا صديقي الناس بتروح له كعلاج طبيعي. عرفت بقى يا صديقي؟